بسم الله الرحمن الرحيم. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن هذه تذكرة إن هذه تذكرة فمن إن ربك
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن إن هذه تذكرة فمن شاء طائفة من الذين معك والله يقدر الليل والله يقدر الليل والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من
وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا